مهرك 50 مليون عراقي؟ نعم. لو 50 مليون دولار لو؟ لا، عراقي. انطاك 50 مليون عراقي؟ نعم. مؤخر ايش قد كتب؟ نفس الشيء. 50 مليون، يعني 100 مليون. بس انت طلقتي، اخذتي ال 100 مليون؟ لا. مسحتي ايدك بالحائط وما كلش. فلوسي اللي يمه اني يعني وصلت وياه لمرحلة قلت له انطيني نصهم، يعني انا ما اريدهم كلهم. فلوس مال شنو عفوا؟ فلوس ارباح okay، يابا عندنا ارباح يمك من التيك توك، من الاعلانات، من الشغل، من الحسابات، من البيجات. ليش كل شيء عايفه يمه ليش؟ يعني هسه المرة الموظفة تقول لك انا راتبي احيانا ما انطي لزوجي، موظفة كل شهر تستلم مثلا 500,000 مليون، تقول لك لا انا راتبي ما انطي وهو يصرف علي، انت ليش مسلمة كل شيء له؟ يعني انا اذا ما حبا جهلا، يعني اذا انا ما اثق بزوجي اثق بمنو؟ صدق. يعني انت مو مادية، انه الفلوس يمي، شو الحساب يمي، شو يعني انا لو مادية ما كان يعني انا صرت بهذا الموقف هسه، صح؟ لو انا انسانه احب الفلوس وماديه، زين 50 مليون ما كنت راح اسلمه كل شيء. اي طبعا اكيد هذا الشيء يحسب لك. 50 مليون مقدم، 50 مليون مؤخر، ذهب سويتي؟ ذهب؟ لا. ماكو ذهب؟ كل شيء؟ لا. ما ردت اني منه شيء. الخطوبة تزوجتي لانه هو مشهور؟ لا. راح يفيدك؟ لا.